افتكر من سنتين عملت فيديو قلت فيه انا عندي 50 سنه، انا تميت 50 سنه، والنهارده بعمل فيديو تاني بقول انا تميت 52 سنه. اكيد في حاجات اتغيرت كتيره، لكن مش هو ده موضوع الفيديو. الموضوع انه بقيت اكتر بفكر في اللي انا اعرفه عن نفسي واللي الاخرين يعرفوه عني، او اللي انا اعرفه عن نفسي والاخرين ما يعرفوهوش، او الحاجات اللي الناس ممكن تبقى شايفاها فيا وانا مش شايفاها عن نفسي. كلنا عندنا الحكايه دي. في مساله العيوب ببدا افكر هو انا ايه عيوبي. انا عارفه شويه عيوب شويه، وممكن الناس تبقى شايفه عيوب تانية فيا. السؤال هنا بقى ايه اخطر انواع العيوب؟ العيوب اللي الواحد يبقى عارفها بس لسه ما تخلصش منها او ما صلحهاش، ولا العيوب اللي الواحد مش شايفها في نفسه بس الناس شايفاها، فيبقى عنده لا وعي او عدم وعي بالعيوب بتاعته؟ انتوا شايفين انهي عيب ممكن يبقى اخطر؟ العيب اللي انت عارفه عن نفسك، ولا العيب اللي انت ما تعرفوش بس الناس شايفاه؟